السلام عليكم متتبعي قناة طيوري. كيعرف الجميع في هذا الفصل ديال الربيع كي كيتكاثروا واحد الأسئلة ديال الفصل الربيع. كيكون هو اللي كيكون فيه تقريبا نسبة كبيرة ديال التزاوج ديال البادجي. الناس كيتشكاو كيقول لك حكا راه الكوبل عندي ما خرجش ليا البيض كامل، حكا راه ماتوا ليا، خرجوا ليا الولاد وماتوا. يعني حيت كيكون شويه ديال البرد في هذا الفصل هذا، وبالتالي ما كانتش واحد الرعايه، فهمتي، واحد الرعايه كافيه ديال هذاك ما كيكونش ناجح. يعني حنا نعطيكم الاسباب كامله ديال علاش الانسان ما كيصدقش ليه البيض، يعني كيحطوا داك البيض وما كيصدقش ليهم. كاين بزاف ديال العوامل انا غنذكر عليكم انا بالتفصيل. المهم العامل الاول كاين السن. يعني تقدر تكون الانثى ولا الذكر موازين للزواج، يعني باقيين صغار، يعني مكيعرفوش يرعيو ما كيعرفوش يديروا الرعايه للبيض ديالهم، كيفسد ليهم البيض. يعني هاد الحاله ما كيخرجش البيض. الحاله الثانيه يعني كيخرج البيض، ولكن داك البيض كيخرجوا الفراخ من البيض ولكن كيموتوا مع المده. يعني ما كيعرفوش يطعموا الولاد ديالهم. كتكون المشكل يعني من الانثى ولا من الذكر. يعني خاصك تراقبهم تشوف فين المشكل، واش في الانثى ولا في الذكر. شي واحد يعني كيقدر شي واحد فيهم ما كيوكلش الولاد مزيان، حيت كيوكلوا واحد الطيور بادي كيف ما كيعرف الجميع راه هما الذكر والانثى بجوجهم كيوكلوا الولاد، ماشي بحال الكناري ولا شي حاجه يمكن غير واحد فيهم يوكل. هادو لا، بجوج بهم هما اللي كيرعاو الولاد. ثاني حاجه على حساب الأطعمة، يقدر يكون الانسان ثاني كيعطيهم شي اطعمه صعيبه في الماكل. عندنا بالنسبه ليا انا كنوفر لهم في الفتره دابا ديال كيكونوا واضعين البيض، كيخرجوا الفراخ ديالهم، كنحط لهم جوج طرابات، يعني حيت كيحتاجوا الماء بزاف باش يرطبوا داك الماكله اللي كياكلوا باش يدوزوا لولادهم. الزوان في هاد الفتره هادي كنحط لهم الزوان الطويل والزوان اللي ضايع. ها هو ما غاديش يبان لكم مزيان، ها هو راه كاين هنايا الزوان الطويل والزوان اللي داير كنخلطوا لهم، حيت الزوان اللي داير ما كنعطيش لهم، كنعطي لهم حتى كيخرجوا الولاد، حيت هو فهمتي كيغلظ البيروج. يعني كنعطيه لهم ديك الفتره باش دغيا يكبروا الولاد، باش الولاد دغيا يكبروا ويكسبوا واحد البنيه مزيان. كنعطيهم مره فهمتيني، كنعاونهم بواحد الخبز، كنسرد لهم الخبز، شويه ديال الخبز كنسردو لهم حتى هو عزيز عليهم، كيوكلوا الولاد. عندك عاوتاني الخص كتعطيه لهم جوج المرات. عندك تحط لهم مره واحده بيض، البيض كيكونوا باقيين صغار، يلا كيخرجوا الولاد من البيض كتعطيهم البيض مسلوق، تحط لهم بيضه مسلوقه كيوكلوا منها الولاد. عندك التفاح حتى هو عزيز عليهم، تعطيه لهم حتى هما كيوكلوا الولاد. الروز مسلوق ولا داكشي حتى هو كتعطيه لهم، حتى هو عزيز عليهم يوكلوا الولاد. يعني هاد الاطعمه دي كامله كتعاون الولاد في الاول باش يكسبوا واحد البنيه مزيان. عندك واحد السبب اخر عاوتاني اللي كيخليهم يكبر. عندك كاين الاناث، ولكن المهم كاين اللي كوب اللي ما كيكونوش مولفين الناس. يعني الا مشيتي قربتي لها من ولادها ولا شي عيبه كتنفرهم لك، ما تقدر تنفر لك البيض. يعني في الاول قبل ما تخرج لك الولاد تقدر تنفر لك البيض، ما كتكونش مولف الناس. طلع على داك القص وغتدخل عندهم، يعني ما كتكلش على البيض. كيتوصلوا ما كيستافدش من الحراره ديال، ما كتحضنوش الانثى، ما كتبقاش تحضن البيض ديك الساعه، ويعني ما كتبقاش تعطي هذيك الحراره، درجه الحراره اللي بيحتاجوها. يعني ما كيفسد البيض ديك الساعه. المهم كيف قلت لكم نصائح الا بغيتي داك كيكون، باش نعاود نذكركم بالنصائح، راه كيكونوا في كوب اللي بجوج كيكونوا في واحد السن، يعني السن قريبه لبعض الاسم. انا غندير لكم فيديو اخر باش نبين لكم السن ديال البادجي، يعني باش تعرف، يمكن لك تعرف شحال ديال العمر ديالو، واش كبر واش الذكر كبر من الانثى ولا الانثى كبر من الذكر، فهمتي، واش باقيين صغار ولا كبار في العمر. غندير لكم فيديو توضيحي لهذا الشيء هذا كامل. يعني خاصهم يكونوا، قلت لكم كيف ما قلت لكم، خاصهم يكونوا قرابين في اللاج ديالهم، يكونوا تقريبا في نفس العمر، باش كيكون واحد التزاوج ناجح، وكيكون كيعطيو واحد البيض في وفره. حيت الا كان انثى كبيره شي حاجه ما كتبقاش تعطي البيض بزاف، يعني تقدر تحط لك جوج بيضات ثلاثه، فهمتي.
هادشي اللي كيجعز المربين. صافي انا نوريكم كوبل دابا. هادو راه خرجوا ليا تبارك. هما الولاد ديالهم، هادو هما الولاد ديالهم. هادو راه خرجت حطات ليا 7 البيضات، راه خرجاتهم تبارك الله كاملين تقريبا. بقات لها بيضه وحده غادي تخرج هادي حتى انت هادي عارفه صلاحه. داك البيض اللي حطاتو كتخرجو تبارك الله. هادشي اللي كاين اخوتي. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش